شوية. ولينا حنا شميت، ولينا حنا ضحكه، ولينا ضحكه. حنا جايين باغيين نطلعوا بينا ال buzz. هادشي اللي قالوا لي من الشرطة. الامن تيخدم خدام وغاديين هما الخميسات هما هادي باش يبداو يتلاعبوا في الهضرة ويدخلوا ويخرجوا. هبطوا الزبل كامل، هبطوا لتحت وسالاو. البنادم بغيت نفهم انا واش هاد السوشيال ميديا ولا بنادم تيلعب بالشكايات وتيلعب بالامن وتيلعب بالتخربيق. خليو هذاك الشيء. لا بغيتو السوشيال ميديا هضروا في المحتويات ديالكم، خليو الامن وخليو هذاك الشيء الشكايات راه باش ديري شكاية وتستحمري، باش تستحمري بنادم راه غتغرقي هذاك اللي داير الشكاية غيغرق. الا كانت شكاية ما كاينش هذاك الشيء وكاينين des preuves contre toi راه غادي تغرقي حتى راسك. donc قبل الواحد ما يدير شكاية، قبل ما يحط رجلو في الامن، يعرف بان هذاك الشيء صحيح اللي تيقول فيه، عنده les preuves ومتشبت في الكلام ديالو. مشيت حتى قلتي هضره شوية ثاني دارت لك قلتي هضره، واش هما تيلعبوا تما؟ راه ما تيلعبوش هما تما، هذاك راه امن. هذا شوفي الا مشيتي هاد المرة شي نزار قولي لي، قول الشرطة ما ندويش يجي المحامي ديالي باش يعطيو لمو شي تصرفيقه باش يتربى يسحب راسو في مصر، سمعتي؟ باش يخرج مقض صافي. قولي لي يسحب راسو في فيلم، يسحب راسو في فيلم، يبغي يقول لهم باش يصرفقوا يوقدوا يخرج لك مقض. دابا هي حسب الهضرة ديالها معايا انا ندى حسي انا ما كنجي حتى من حد. تي ندى حتى هي مشدودة، وراه حتى ندى تشدات. واه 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 تي ندى حسي حتى هي مشدودة، كلشي تشد. واه هبطوا كلشي. واه العداد الله يطلق سراح امي نعيمه. واه امي يمشي امي يمشي. واه حليوده غيخرج لها العقل. واه الرونج روفر غيبقى يتفاوض على هذاك صاحبها اللي مجوج بها. واه نزار العداده وتشد. واه شنو سميت هذاك؟ الزاكي. واه الزاكي مسكين الله يطلق سراحو في هذا النهار. ومالو مساكن على هادشي مالك؟ مالهم على هادشي مالك؟ عندهم والديهم، مالهم على هادشي؟ مالهم؟ شوف لا تبعاتك التابعة الياس، التابعة ما تبعت ميسي ونيمار، ميسي فورد شفور. الله يهديك اش متابعه ما كاينش التابعة. الله يهديك الله يهديك. شوفي راه شوفي العين الاماراتي تبعت الرحيمي باش تسيني معاه، العين هذه العين عين وما قوصوش عليه، ما تهرس ما والو، مشى دابا راه العالمية السيد اللي هي العين الاماراتي. علاش تقولي لي انت عين ديال بنادم؟ الناس الفلوس والملاير وتبعوه وسيناو معاه وغتجي تقولي لي العين. ماشي العين، بنادم كيدير راسو قلة النعاس. ياك انت تكوني ناعسه ونزار باقي فايق عرقان والضوء ضارب ليه في وجهه مدسم وباقي داير live مع 6 الصباح، راه حتى ديك قلة النعاس راه كتاثر على الناس. تيولي nerveuse، تيولي c'est pas nerveuse، c'est pas nerveuse، كيولي مضبب، كيشوف الدنيا مضبه. النعاس راه مهم. ودابا اش كاين؟ واش غنقول لك اخويا؟ دابا داروا معاهم 4 في شهر 7. سمحي لي، في شهر 7. اذا حنا في شحال حنا دابا؟ حنا دابا في شحال؟ 4 في شهر 7. وشوف ثاني واش غيطولوها، لان 4 في شهر 7 غيبداو يحققوا في الملف، وغيحققوا في الملف وغيجيبوا ثاني داك الشيء ويصيفطوا من المحكمة. شحال في الشهر دابا؟ شحال في الشهر دابا؟ ودابا on est le شحال دابا؟ راه 24 اليوم. شهر اش؟ شهر 6. اذا قلتي انت شهر 7 اش؟ 4 في شهر 7. الله يطلق سراحهم، الله يطلق سراحهم والصهد، الله يطلق سراحهم. كون اتصلتي بيا قبل ما يهبطوهم. واش غديري لي؟ اش غدير ليا؟ ماشي ليا، الله يهديك. راه حنا العالمية راه باغيين نوقفوا معاك نجاة. اش من نجاة؟ مالك؟ اش من نجاة؟ مالك قولي لي الملولي ما هبطوهش؟ لا لا الملولي عارف، فلت ودي الملولي عارف اش يدير، راه دايز من اش عارف اش كيدير. فلت ودي الكلب، تا هو تزاد في الحبس، تا هو تشد في الحبس، ولكن عارف اش كيدير. فلت ودي الكلب، تلت ليا والله الا فلت ليا، وكانت تكمل الباهيه ودي الكلب فلت منها. ضروري خاصهم يفتحوا شي تحقيق، تا هو غيكون عنده شي اوديوات ديال نزار، خاص البوليس يفتحوا تحقيق في الهاتف. غيكون شي اوديوات. لا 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 لا، غيكون شي اوديوات، غيكون شي اوديوات. ال social media الياس، شي ال social media، واقسم يمينا انت لا بقاو على هذا الحال كلشي حبيبيس، كلشي غيدوزو. لا شوفي داكشي catégorie داكشي غنبقى انا بوحدي اللي غنبقى انا وياك. ونتزوجوا. طلقتي نزار، طلقتي نزار. لا والله ما نطلقو، خي يضربوه ما عرفت شحال نبقى نتسنى فيه، نبقى نتسنى فيه. صاحبك طلقتيك، تبغي نراودك. بديت تخلي على التيتي وتجي عندي انا يا وجه العود. التعاود بربري اصيل والقدام مشقين كبار، داكشي اللي كيبغيو الدكاله. تيما كيحاقرا راسك. لان نهار قلت لك وجه العود، قلت لك وجه العود خايب، راه وجه عاود داير 400 مليون ديال الصبليون، تيوقع لدي خمالك. يعني الكلب باندي. اي بانديه سعيد ناصيري تيجاو سماوك ملاك. راه باينة، راه ملاك زوينة والله تا على العالمية السيدة. الله يحفظك. وانا نواسيك. دابا جينا عند الراجل باش نتوانسوا ونعيشوا الحياة، احنا ولينا بوحدنا، يلا ولينا نشوفوا في. شوفي عندك وليد. عادي. ولدك ولدي. شنو مالك الياس؟ من الصباح انا تنبكي، شو عينيا كي دايرين. ولا دابا انا غنسولك، الله يطلق سراح النزار الصبيطي، ولكن واش طلقين ولا باقا مجوجه شي واحد؟ ما نطلقوش الا لا طلقني هو ولا ما بغانيش هذيك الساعة. تصوري ما يبغيكش نزار ونبغيك انا العالمية. تخيلي بحال مثلا شي لاعب مشى تيسا مثلا في بني ملال، ومشى تيسا في لاماسيه، وما تختارش في بني ملال وتختار في لاماسيه. لا لا شوفي ملاك راه كيغزيو. لا عندك صاحبيني كندوي معاك انايا بحكم زعما professionnel، راه كيغزيو. لا وكنت كنضحك معاك فاش كنقول لك وجه العاود وكذا، ماشي شي هضره زعما باش نطيح منك ولا لا لا. الله يطلق سراح نزار مسكين. امين الياس وحق الله امين. والله الا دابا جينا للمغرب، جيت انا على ودو، واش غندير انا في المغرب؟ جيت انا على ودو. جيب لي جو جديدة، جيب لي الجو ديالك شي كسري يدير الكيسة في السطح، جيب لي الجو في الجديد. والله جيب لي جو جديدة، داوي معاك ما كنضحكش معاك. واش كنت صاحبيني هبيل؟ جيب لي جو، جيبي وليدك، وجيب لي تاكلي شي كسريه ديال الرفيسه هنا مقابله مع البحر، والله تتولي مزيان بالله باش تفوجي شوية. وكثر ليا القرعة. انا معاك. سمعتي؟ ولا احتاجيتي شي محامي ولا احتاجيتي شي مسالة قانونية انا معاك. الله يحفظك. صافي اي وقيته وانا راه فينا حبسو هو مشدود دابا نزار باش نوصل ليه الكارديانه. والله الياس ما باقيين ما عطاوناش بالضبط فين داوهم، واقيلا باقيين شادينهم في الخميسات، وغدا عاد باش غيديوهم للعرجات. هادشي اللي فهمت انا. اش يكون كيدير نزار دابا؟ هو مسكين كره لا يطلق صراحة مسكين. ندى حاسي مسكينه حتى هي يلا تزوجات الرونج روفر فرحانة. دابا خربقوها وصافي. لا لا الشرطة عندنا ما كيخربقوش، هما اللي خربقوها. لا مشي على الشرطة، قلت لك خربقوها بيناتهم. ندى تزوجت ودارت بنيتها، الله يسهل عليها. الزاكر عنده ولادو، نزار عنده تا هو تزوج عنده مرتو. ما فهمتش. إن مرتو وهي شوفي بنادم يحاول يبريزونطي، وحاول يطير بنزار الطاليان، الله يحفظك حاول يطير بنزار. وكون خرج الياس، كون خرج والله تنطير به. الله يهديك، وانت 3 شهور وانت كتجرجري في الدري، الله يهديك. لا ها انت اسمع الياس، الياس تيق بيا ولا ما تيقش بيا؟ ما نتيقش. واش انا اسمعني يا الياس الله يخليك، حنا 3 شهور اختي، راه 3 شهور وانا كنشوفو في اللايفات كتخاصموا. انا علاش انا عرفتي علاش قلت ندويش معاك هكا وسمحي لي يا اختي ملاك، حيت انا شاخره فيا. انا كنت غنتزوج بدريه، واحد الدريه سميتها جنة، مش من واحد الناحية اخرى هي ما لبنانية وبا شمالي، تخيلي كي غتكون، فهمتي؟ وبقات كتجرجر فيا ما داتنيش في الاخر. انا نزار مسكين مع مسخوط الوالدين وهبيل، بغيتك طيري بيه الطاليان وطلقيه تي كاع، خليه يخرج كاع تي كاع، حتى ما عجبكش تم طلقي دين تمو وخليه يعيش تم. المهم صوفي حيديها من هنا، هنا راه ما بقاش. واسمع، راه هذاك الشيء هو اللي كنت ناوية وجايبه معايا الاوراق ديال الهبل. مقاداهم، مترجماهم، كلشي مصوباه. دابا انت تتشوف راسك مع عايشه مع راجلك، عايشه مع راجلك وتيعيطوا لي تيقولوا لي طلقها يا المسخوط يا الفاعل يا التارك. نقول لك واحد الحاجة، بالسيفه صاحبي ما ترجعي للور. انا ترجعي للور الله يهديك. شوفي مالك كندوي معاك هضره professionnelle، ندوي معاك هضره professionnelle. ترجعي للور لعبه ضد غوارديولا. سمعيني، فينك انت دابا؟ فين مستقر دابا؟ فين مستقر؟ انا نوقف على هذه القضية انا بيدي، انا ولد خالتي. فين؟ تمسنا. فين جات تمسنا؟ في الرباط. انا غنجي عندك الرباط انا ولد خالتي، وغادي نمشيو لاكادير عند ام واب نزار عالم اخر، وغادي نتصالحوا، حيت راه ما تصالحتوش راه عمر هاد العلاقة ما غادا تطول. حيت نزار باش ما يشوفش مو 3 شهور كي غدير هاد العلاقة تزيد القد. انا راه لما شفتها 3 السوايع راه كنت نيرفا، راه الام راه شي حاجة كبيرة. انتي ديري لي عقلو، انتي ديري لي عقلو وقولوا لي اجي وجيبي مو، قول لي عرضي عليها ودوي مع ديك خوتو، دوك الهب ولا دوك ديال خوتو. هو مسكين هبيل وتما هبل، دايرين لايفات في تيك توك دايرين concept، ورجعي المياه لمجاريها. ونزار راه ظريف والله الا راه ود الناس، والله حتى غيمشي تما غيخدم. انا نزار عارفه ظريف، ولكن الياس ملي كتشوفي اقرب الناس اليك كطلع تقول طلقها وهادي حمقوه. اش ولينا داحسنا انا وياه، صيفطت ليه الزاكي، قالت للزاكي سير جيبيه وجيبيه لسميتو، سير هزيه من عند مرتو وجيبيه للاكادير. مشى الزاكي جابو، سهروا في la boîte في الخميسات. الغد انا حماقيت، طفاو عليا التليفون، عيطوا لي الناس قالوا لي راه ساهر مع الشيخات في la boîte راجلك. مشيت ما يعطيوش. اسمع، مشيت انا تنجري، عيطت لنادا، قلت لها نادا اختي غتوريني دار الزاكي، بغيت نمشي نجيب نزار. قالت لي واخا. مشيت عند نادا وراتني دار نزار، هي لقات الفرصة عيطت للبوليس. انا مقدمه والله الا مزوجه بدريري صغير صافي غادا تابعاه باغا تجيبيه كي عليا. انتي كون كنتي بعقلك السيد، كون خليتيه مع مرته ما غنوصلوش لهادشي كامل، كون خليتي ولدك مع مرته ما غنوصلوش لهادشي كامل. وقولي لي الحلاوة القصير و les boîtes والقصير وسكران هذيك الليلة وحالتهم حاله. واش كاينه شي ام؟ عرفتي شنو هو المشكل فين كاين؟ عرفتي المشكل فين كاين؟ المشكل هو مشي في السكرة، من بعد السكرة. دابا لا سكرت ملي غيسكروا، لا بانت لي شي ببوشه غيجبدها من دارهم بالدق، سمعتي؟ لا بانت لي شي ببوشه وسكرانه يجبدها من دارهم بالدق، وغيولي خيانة جوزيه. راه هي الحقيقة الياس، لا قال لك شي واحد شي حاجة عرفية تيكذب عليك. انا راه ما كنكذبش، هذه هي الحقيقة. ان واش انا نشوف ولدي مع مراته سعيد فرحان مهليه فيه، مخليه ناقصه حتى حاجة، ونفرح انا نفرح en plus غدير برا، نفرح وندير ليها غيها نتهلا فيها. هما سمعيني اختي ملاك، هما دايرين concept، هما كيدخلوا فلوس على ظهره. الدري هبيل voilà كيبقاو خوتو يديروا لايفات ويغنيو لي اغنية وشي مسكين. واحد راه قبل ما يتعرف عليك عرفتي كي كان ولا مسكين تعظم بعدا راه شوية راه كان عقلتي. وراه تيجي عندي عاد باش ترجع الصورة ديالو عادية. اللي راه ملي تيجي عندي بحال شي هيكل عظمي. هادشي اللي بغيت نقول لك، وما حمدوش الله الياس، شتي كون كانوا غير قايلينو كون راني زار في ايطاليا، راه هما اللي خرجوا عليه، هما اللي داو الحق. شوفي ملاك، انتي مستعدة تصالحي مع عائلة نزار؟ غنشوف لك هذيك قصة الناس واخا سالاو غيعاودوا يديروا حلقة على قبلك، اقسم بالله. غنجيب هذيك اللي كانت نسيمة الحر، غنجي انا وياها وود خالتي نسيمة الحر وود خالتي، غنجيو عندك لتمسنا للرباط وغنمشيو لاكادير وغتصالحي انتي وعائلة نزار السبيطي. هادشي اللي غنقدر ندير معاك غدا مع الصباح ان شاء الله. حيت انا اصلا en contact مع ديك الخيط الابيض، هذيك اللي كانت كتقدم الخيط الابيض، اصلا ولا كيتفرج فيا وكندوي معاها. غدا غيديروا بوجهها ربط نزار يشوف غير concept، فهمتي؟ غيشوفوا وباك هذا غتصالحي انت وياهم، ونزار مني غيخرج ان شاء الله راه غيخرجوا. انا ان شاء الله انا نتدخل على الخيط، سمعتي؟ غيخرجوا راه ما كاين والو، غيخرجوا صافي ان شاء الله. صافي ان شاء الله، يلا يكون خير. وسيري نعسي ارتاحي لك شوية. D'accord. ارتاحي ارتاحي شويه، ارتاحي شويه، خاصك تنعسي باش ان شاء الله تشوفي لها شي تخريجه. يلا ان شاء الله يكون يلا خير. بسلامه اختي، دعاو بسلامه. كلكم دعاو. دعاو معاه غادي محارب فلسطين، تي صافي راه دخل الحبس، راه غيخرج ستي، راه قدافي ودخل وصدام ودخل، صافي ما كاين والو. راجلك بعد غدا غينعس حداك في الناموسيه، صافي ان شاء الله. سيري يلا يلا الله يقبل. قولي لي بعدا تبارك الله عليك يا إياس. مضرة واحد حريوده اش كتعاود؟ حريوده راه بالسيف ما تبكي على بنتها، راه ماشي ساهل هادشي، ماشي ساهل الياس. دابا المشكل ان نادى تنظن أن عندك جهد سنيفيرو. فهمتي؟ كملي. ندى je crois حامله، يعني راه بالسيف امها ما غادي مسكينه ندى حاسه ظريفة مسكينه والله الصراحة. شوف انا تكون ظريفة ولا ما ظريفاش، انا المهم ملي تلاقيت مع انا ماشي لا، تلاقيت معاها انا صافي، عمري ما أنا تلاقيت عمري معاها. ما كنعرف. ولكن ما عادش كتبان لي بحال اللي بغات تبدل الصورة ديالو ما خلاوهاش. ما خلاوهاش. voilà. فهمتي؟ دابا حنا المجتمع إلياس. لا لا، المجتمع زوين ما كيرحمش، المجتمع زوين ما كيرحمش. ما زوين ولكن ما كيرحمش. دابا حنا عندنا واحد la vue على واحد الواحد ما يمكنش نرحمو، كنبقاو نشوفوه فيه واخا يتبدل، كنبقاو ديما عاضين فيه واخا يتبدل، ما غاديش صافي هزا في ظهرو، ما تنعذروش، ما كان ما ك و dès que كنشوفو مثلا انا شافوني مشيت عند نادا، علاش؟ على ود نزار باش نجيبو، ولكن انا تقدمت صفقة نادا عيط البوليس، اش غيقولوا؟ غيقولوا راه ملاك اللي داتو للحبس، هو انا راه غير مقدمه. donc بنادم كيشوفك تيشوف غير هادي ما فاهمش، كيشوفوا غير القزابه من يشدوك باش يطحنوك باش يطيحوك. Mais c'est pas vrai، نتوما ما خصكمش، خصكم تفهموا علاش وعلاش وعلاش. واش هي عندها عام حقد بيناتهم بان هادي وهادي و dossier كحل زحل، وانا غير مشيت باش نجيب راجلي بغات تحطوا عليا باطل. نادا واش كنعرف انا البارح، نادا راه صاحبتي هادي عام وانا كنتكاتب معاها وكنتسامعوا وكل شيء، راه ماشي عرفتها البارح، راه كنعرفها عام هادي باش براءة براءة براءة. امتى شي يتقدموا؟ امتى شي يتقدموا؟ امتى شي يتقدموا؟ كيفاش امتى يتقدموا؟ امتى شي يتقدموا هذا الوكيل العام، وكيل الملك؟ دابا النهار، دابا صافي هما داروا التحقيق نزلوهم من الحبس، دابا نهار 4 حيدوا لهم التليفونات، حيدوا لهم التليفونات نهار 4 في شهر 7، عاد باش غيبداو الملف، يبداو يحققوا مزيان. كيما له ملف ديال المونديال، مالو ملف ديال المونديال؟ انا نصيفط لك محامي محلف اللي غادي يوقف لك على القضية. مالو ملف ديال تنظيم كاس العالم 2032؟ راه ملف ديال 3 اشخاص تسدوا مساكن في الحبس والراعي على حساب والديهم. نزار راه عنده اوراق ديال الهبل، نادى حسي راه حامله، هذاك بادو الزاكي ما نساوش مسكين فرحنا في 2004 ونخرجوهم العيد هذا. العيد هذا انا دير رسالة كنوجهها للشرطة وكنوجهها للعميد الوكيل الملك اللي غيتقدموا عنده العيد هذا. الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين لما خرجوا دوك الناس مساكن راه السوشيال ميديا ولا يلا، واخر مرة، اخر مرة ما بقاوش غيعاودوا ان شاء الله. العيد هذا بقى فيا الحال، بقى فيا الحال، انا حزين. Voilà، انا حزين. فهمتي الياس؟ هذه عبره لاصحاب السوشيال ميديا باش ما تبقاوش تلاعبوا بالشكايات وتلاعبوا. انت دابا بحال اللي كدوي عليا انا، صافي سكتي، حنا دايرين معاك مزيان وانت كتبغي دقيق كتلوحي لي الهضرة. عندك واحد ال concept ديال راه انا مديكلاري بشوف تيفي، راه انا راه راسي عالمي علام. هادشي ها هي داروا لي تاخير، داروا لي تاخير بلاتي، ها هما داروا لي تاخير بلاتي. شوف والله الياس نوقف معاك بروجو، توقفي معايا قدام المحكمة، انت دايرة انا نوقف مع 10 والله تنجيب لك، تجيب لك. انت ما عندك ما تجيبي، انت ما تجيش. احسن حاجة ديري خليني مني اليوم، انا راه عندي جات سنيفيرو غير سكتي. شوفي ها هي قراي، كتقراي الطاليانيه؟ قراي شنو كتسمى هادي؟ الحفظ 136. صافي صافي سكتي، صافي سكتي سكتي. دابا ياخذوا لي المحاميين العزل، تفوق قطعت عليها نسيت. 64 ساعة ما ناعش الدراري. جرى تيك توك نضحكوا شوية تم. بغيت نطوي الشكاية ولا نقطع لك، والله ما درتها بالعاني. سمعتي انا دابا عندي مشكل مع شوف تيفي. علاش؟ كيخسروا لي الصورة ديالي. مثلا دابا ما كيديروش live، كيهزوا ميكروفونات وتليفونات تاع اوبو ولا ريدمي ولا شي لعيبة، وكيبقاو يمشيو لكازا لدوك البلايص ملي كيدوز الترام، وكيبقاو يسولوا الناس كي كيجيكم الياس دار، وهذوك الناس اللي كيشكروني ما كيدوزوهمش، والناس اللي كيعايروني وكذا كيدوزوهم. واحد 7 كيدوزو في الفيديو فيه 7 دقائق، وانا تحديتهم، قلت لهم طلقوا live، قلت لهم طلقوا live وسيروا حدا المعارف مع 6 العشية والطوموبيلات في stop، وبداو تسولوا الدريات والدراري الواعرين، وسيروا سيدي مومن وسيروا المعارف وسيروا زيدي فكري بورغون، سيروا الحي محمدي، سيروا البرنوصي، وسولوا عليا الناس مباشرة. نتحداكم. وفي راسك نقول لك واحد الحاجة، ماشي تنافق معاك، انا راه ما على باليش في النفاق، راه تكون فيك شي حاجة نقول لك في وجهك ما على باليش. شي في تمسنا، هاد البلاصة اللي ساكنة فيها انا تمسنا، وكل شيء تمسنا كيموتوا عليه الياس، كلشي شاد التليفونات وتيتفرجوا كلهم تمسنا. ميسي راه كلهم كيتسطاو عليك. عزازي، شوفي الناس ديال تمسنا عزازين عليا بزاف، وكلشي تيبغيك في التمسنا، اقسم بالله عزازين عليا الدراري ديال تمسنا، والله الا راه بزاف، راه عندك هما والناس ديال وجده وكذا، راه ما يمكنش. قلت لهم واش كيعجبكم في الياس المالكي؟ قال لك الرجولة، قال لك ما على بالو spontanéo، قال لك تيخرج وقال لك ولكن في نفس الوقت كيبغي قلبه ماشي خايب، كيبغي يساعد الناس وكيبغي يبين الناس ما فيش الحسد. هذه هي فكرتهم على كامل. دابا شي فاميليا ودابا وزيد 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 عادي، واخا هي مثلا ما عندهاش نفس التفاعل عادي زعما كنتجاوب، ماشي هي زعما بزاف. اما وحدين اخرين شحال هادي كانوا مشهورين يشوفك حتى يلا بادي ما يقدرش يدوي عليك حيت غيخاف الناس ديال. انا ما كنخافش من هادشي، انا عارف بان عندي انا مستقر، فهمتي، مستقر زعما زعما ما كاينش شي واحد اللي غيجي يقاولني. اذا هادشي علاش كندوي على اي واحد ولا كان عنده حق الرد يرد، حتى انا راه باقي عندي حق الرد اخر، نبقاو غاديين زعما ما عنديش مع داكشي ديال وما دايرش علاقات بزاف. انا زعما انت كون ما كنتيش زعما شتك باغا ديري المزيان مع النزار وكذا، راه والله ما ندوي معاك بنتي ندى. جمع راسك اصاحبي، جمع راسك اصاحبي، واش شد راسك؟ واش واقيلا ضارب المعجون؟ واش ضارب المعجون؟ بلاتي ولا نصيفطك تيتي معاه من الحبس بلاتي. ملاك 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 ملاك، شوفي سيري للطاليان بدلي الجو. لا ماشي غنمشي للطاليان نبدل الجو، غنمشي ندي ولدي قنط هنايا، قال لي ماما ما كيخرج يلعب بالسيف ما يقنط. لا جينا ندويو اختي ملاك، وانا بحال خوك الكبير، لا جينا ندويو حنا بالسيف يفيق يشوف هذاك ناصل سليبو وداير live تيك توك كيغوت مكشكش، راه بالسيف. باش نكونوا واقعيين مالك. قال لي ماما عندي صحابي في ليطالي وهادي، قال لي ديني يا ماما ورجعي. دابا غنديه ونرجع، غنمشي نديه ونرجع نيت باش نبقى انا tranquille بوحدي.